ورايحين نجيب كوب candies. Wow، بس شو المناسبة يا مامي؟ تذكروا الفيديو تبع كوب ال candy تبع دهوبة؟ لهلا المتابعين عم يطلبوا نعمل كوب candy جديد. Yes، شو اللون؟ والله يا دهوبتي المتابعين طلبوا كل الالوان، احمر، اخضر، اصفر، جميع الالوان، مشان هيك رح نعمل لهم rainbow، كل الالوان. شو رايك؟ انت احلى ام بالعالم. ايوه انا مالي كوب candy بس لدهوبة، والله زعلت منكم. يا الموسى لا تزعلي، بس هو الفيديو كان لدهب وجاب لها 100,000 like واكثر حتى. دخلني ما دخلني، وانا بدي كوب candy. حطوا like على هذا الفيديو خليه يوصل 100,000 like واكثر مشان تجيب لي مامي كوب candy. خلص وحياة عينك اذا بيجيب هذا الفيديو 100,000 like لروح جيب لك كوب candy. على انه لون بدك اياه؟ كمان بدي اياه على ذوق المتابعين، اكتبوا لنا بالتعليقات انه لون نجيبه.